السلام عليكم خاوتي خياتي، كالعادة رانا معاكم من البازار حمزة خميس مليانة. رانا عند علاء ومجيد في بوتيك لينا، بوتيك لينا نحي الغبينه، toujours في بوتيك لينا. علاء ومجيد اليوم راهم دايرين لنا solde، solde عالمي خويا عند علاء ومجيد اليوم. اللي جاهز مرحبا بها، مرحبا بكم. علاء. يوسف. ال solde تاع اليوم اكد لي عليه خويا. اليوم وحده. اكد لي عليه. سما خويا القطيفه كاع راهي solde. اي كاع كاع. والسومه. حنا كاع راهو solde. ها هي خلاص. نبداو يوسف. نبداو خويا، نتكلوا على ربي. تاع مضاري، هاي الكوطه التالية هذه خويا، اللي ما شريتش في زوج تدي في زوج. هذا فيه les couleurs علاء. راهم les couleurs تاعو. هذو كاع les couleurs. ال jaune فيه كاع les couleurs. اه. هذه هي التالية تاعو يوسف. هذه. هذه الباله ان شاء الله التالية. السومه تاعو شحال على هذا؟ 30 400. 30 400 الف. هذا في الاديداس هاولي. أو فيه اديداس كاع les فيزو اديداس، حاجة شابه. هاو لباس يوسف. normalement كم طالعين les photos تاعو في la page هذا. خلاص. اي خلاص. ولباس مليح يوسف، nuisette خويا. La couleur شابه الله يبارك، هايلة. 81. 250 300. nuisette زوج ب 150، ثلاثة ب 200. تدي واحدة ب 80، زوج 150، ثلاثة. فيها les couleurs، la gamme تاعها كاع شابه يوسف. هذه هي. هاي la gamme. فيها les couleurs. فيها les couleurs وب les tailles. 81,000. اي زوج 150 300. يوسف عندنا هنا في القطيف هذه بنانيات يوسف، واليوم راهي ب 80، زوج ب 150. شابه الله يبارك خويا. في المحفره هذه. معليش شوفوا ال tissu تاعها خويا. يشبه بزاف هذا. ايه ها يبان صح. شحال هذه علاء؟ 80 زوج ب 150. 80,000 زوج ب 150 راهي solde. بيجاما حاجة شابه، هاوليك ال tissu تاعها في الشباب راهي solde 80,000. ب 150. شحال اللباس هذه؟ 80 زوج ب 150. هذه ثاني 80 زوج ب 150. 80 زوج ب 150. مرحبا بكم، غدوه اللي ما شاش تجي تشري خويا. مرحبا بكم عندنا في بازار حمزة خميس مليانة عند علاء ومجيد، راهم دايرين لكم solde في البيجاما، في الجبه، في كلش. هاي في المحفره. الله يبارك، حاجة شابه ما شاء الله خويا. هذه في الفرتان شابه اللي عند مجيد، حاجة شابه. كاع les couleurs شابين، هاو les gammes كاع 150. هذه بيجاما لكم تشوفوا فيها 80,000، تدي زوج 150 mille، 150. و les couleurs راهم فيها، هم ليك les couleurs تاعها، هادو كاع les couleurs تاعها. لا عندنا الفراشة يوسف. les tailles les فراشه حاجة شابه و tissu تاعها شباب وفيها les couleurs. شحال السومه تاعها خويا؟ هذه وحده 120، زوج 220. 120 mille السومه، يبدي الخير خويا، السومه تاع زواوله. couleurs les modèles. الله يبارك. هذه النايك ثان شحال دارت النايك خويا؟ même prix 120 mille. بيجاما حاجة شابه 120,000. زوج 220. رانا في بازار حمزة خميس مليانة في بوتيك لينا عند علاء وعند مجيد. فيها ال vert تاعها هذيك السروال toujours مكاسي بال noir، وال tricot يتشونجا les couleurs، يتبدلوا les couleurs فيه. عندنا النايك، عندنا فيها ال jaune، عندنا بزاف les motifs. هذه في ال jaune moutarde حاجة شابه الله يبارك ما شاء الله. في النايك هذه. خاوتي خياتي بوتيك لينا راهو جاي في بازار حمزة خميس مليانة، مرحبا بكم. رانا دايرين solde في البيجاما، في الجبة، في الخمار، في عندنا بزاف صوالح حنا دايرين فيهم solde. بازار حمزة راهو جاي قدام ال lycée حمزة، راه مقابل الكالغي. كاين les couleurs فيها يوسف، ما نقدروش. ايه حنا نورو لهم غير les modèles و les couleurs باينين. هذه بها السروال كيف؟ السروال même couleur. même couleur، وحده 120. شابه هذه خويا الله يبارك ما شاء الله. 300 الله يربح. 300 او قالها هيا 3 300. هيا 400 غير من الخسارة. الهضرة هاي ليك، شوف ال tissu تاعها شحال شباب. شباب بزاف. هاو ليك ال tissu تاعها ما شاء الله، تدي 3 ب 300,000، 300. la robe l'importation خويا، باقي لنا حبيبات منها. تا l'importation هذه علاء؟ l'importation خويا حاجة شابه fond de robe. فيها les couleurs تاعها كاع شابين. هذه 70,000 خويا. 70,000. 70,000. 300 يوسف. الله يبارك ما شاء الله حاجة شابه. 300. تدي 300,000. 300 يوسف. عندك ثلاثة كيما هكا 200,000 فيهم les couleurs. عندنا هذه la robe يوسف. هذه شانيل. فيها les couleurs، les motifs، les tailles. هذه 60 زوج ب 100 يوسف. 60 زوج ب 100,000. 60 زوج ب 100. Calvin Klein. هذه فيها les couleurs. هذه Louis Vuitton فيها les couleurs. آه. شحال دير الوحدة هذه سومه؟ وحده 60 زوج ب 100. وحده 60 زوج ب 100,000. فيها. Bon prix خويا، السومه هايله. هاي لك في اللبسه هذه، في اللبسه تاعها كيفاش تلبس. هاي لك فيها لبسه شابه ما شاء الله. يوسف ها. هذه كان شابه. هذه شابه كان بزاف. 160. هذه الله يبارك خويا. هذه 130 زوج. دقيقة على احسن noir هنايا. Style robe. هكا. ايه cache-cœur، هاي باينة هذه. شحال دارت هذه؟ واحدة 130 زوج 250 يوسف. 130 هذه. زوج. تدي زوج 250، حاجة شابه. ومليك les couleurs تاعها. يوسف اثنين noir خويا، ها l'affaire وال solde والحطه والماركه ها. هذا اللي ما لحقتش عليه راه طاف. هكا. راه طاف خويا، هذا في les couleurs. الله يبارك، حاجة شابه. هذا واحد 60 زوج ب 100. زوج ب 100,000. في les couleurs. في noir راهو زوج ب 100,000، تدي واحد 60,000. عندنا في deux motifs يوسف. 60,000. زوج ب 100. ايه زوج 100,000، حاجة شابه ما شاء الله. ايه مقطن وكامل. سما اللي راهم يجهزوا مرحبا بهم خويا، يقدروا يجوا. هاي كاينه l'affaire عند علاء وعند مجيد في بازار حمزه. اللي راهم يجهزوا مرحبا بهم عندنا، les prix ما شاء الله. كاين bustier short. سومه تاع زوا ولا راهي لهنايا. كاين bustier short، كاين bustier. ماذا بكم تجوا تبروفيتو l'occasion، تجوا تشرو صوالح اللي خصوكم بسومه ما شاء الله خويا. هذا bustier pantacourt 45 خويا. هذا 45. 45. 45، حاجة شابه ولي. عندنا هكا يوسف. بالشورت تاعو ولا فيزو؟ Short short. شورت، ايه bustier short. عندنا bustier ثاني، bustier pantacourt، هذا bustier، هذاك bustier pantacourt. هذا bustier short. هذا عندنا فيه ال Eden Park، عندنا فيه البيما، عندنا فيه النايك، عندنا فيه ميكي ماوس. شابين. هادو Même هذا سي 45. 45 هذا. زوج ب 80. تدي زوج 80,000. اي كاينه منها يوسف، كاينه. الله يبارك يعني. عندنا بيجاما هاي خويا، بيجاما كيما العادة، عندنا ميكي ماوس فيها، عندنا البيما، عندنا 45 زوج ب 150، زوج. 45 زوج ب 80. زوج ب 80 يوسف هاي. تدي زوج 80,000. تدي زوج. هذا السروال تاعها حاجة شابه الله يبارك. يعرفوها خويا. ايه ما شاء الله، الله يبارك. وزيد دخلنا ال bustier تاع sport ها خويا، 35 3 ب 100. هذا bustier sport شحال دار خويا؟ 35 3 ب 100. 3 ب 100,000. ايه 3 ب 100. الله يبارك. عندنا جوبه جيلاتين يوسف، شوف يا يوسف. جبه حاجة شابه، شحال دارت خويا؟ انا 120. هاو ال ticket راه فيها هذيك، هاو ال ticket كان فيها. شحال السومه خويا؟ وحده ب 100، زوج ب 180. زوج ب 180 ايه؟ ايه. تدي وحده ب 100,000، تدي زوج ب 180، 180 تدي زوج. حاجة شابه فيها les couleurs. هذه يوسف. هذه ثاني حاجة شابه في القرون، شحال دارت هذه خويا؟ هذه بعنا 150 يوسف. 150 إيه؟ Les couleurs اللي فيها. Cache-cœur حاجة شابه هذه ثاني. وحده ب 130 زوج 250. هذه 130 زوج 250. 250. الله يبارك خويا. هذه في ال vert، هذه في ال bleu roi، هذه في ال rose، هذه الروج، كاين jaune moutarde هذه، وكاين فيها هذه ال vert vermeil، رايحة ال vermeil تاع. كاين هذه بيجاما خويا، بيجاما هذه بعنا 200. بيجاما هذه حاجة شابه الله يبارك. 200 dernier. هذوما les couleurs تاعها علاء إيه؟ Les couleurs هذه تاع القفله. مجيد هذه مش هي هذه ولا هي؟ هي. هذو كامل هما. هذو كامل هم زدت واحد الله. بعنا 200 dernier prix خويا، رانا دايرين لها 150 زوج 250. الله يبارك خويا. اللي راه يتجهز مرحبا. Même والله غير فيها les couleurs ما شاء الله خويا، حاجة فيها les شابه. couleurs و les tailles. Tissu تاعها عجبني، راه يبان شباب. هو هاي الجابادور دخل. شحال دارت هذه مجيد؟ وحده 150 زوج 250، وحده بعناها 200. هذه لكم تشوف فيها وحده ب 150، زوج شحال؟ 250. 250 هاي. يوسف صور لي ذا ال peignoir، صور باقي فيه. Peignoir شباب هذا خويا الله هذا يبارك. بعنا 150 140 خويا. هذا. غدوه تدي زوج 200. تدي زوج 200,000. واحد 120 زوج 200. زوج 200,000. زوج 200. اختي تدي فيه زوج. ال rose فيه ال gris. اختي فيه ال rose. هذا كان في هكذا. ال stock ما انتبهنالوش. وفي هذه وفي كان هذا راح وفي 140. هذا في ال gris هاوليك تدي زوج 200,000. كان في ال stock يوسف. ايه تدي زوج جابادور 200,000. خويا. جابادور والجبه دخل هم les couleurs تاعهم. وراك جابادور والجبه وراك اشتري. هذا جابادور. إيه؟ هذه هاي جبه هاي. ايه الجبه. جيلاتين جديد. اليوم زاد دخلت لنا منها كوطه التاليه تاعها. ايه. هذه les couleurs تاعها كاع جديد. شابه الله يبارك. كاع جديد. ايه. هذيك كوطه التاليه. الله يبارك. هذه كوطه تاليه c'est bon. إيه؟ هذا الموديل سجلتوا les couleurs شابين هذه الخطره. هادو كاع جديد خويا. ايه les couleurs هادو تاع هذه الخطره هايلين ما شاء الله خويا. les couleurs شغل تاع اللي راهم موسينا على grande taille grande taille غير يجي. ايه ال vert ال beige ال gris ال gris ثان شابه. الله يبارك خويا فيها les couleurs ما شاء الله. جديد الموديل carré. هاي carré دخل. carré تاعها فان دخلت. حاجه شابه الله يبارك. يوسف زيد وري لهم جابادور. شابه هذه في الباج و les couleurs تاعها راهم لهنايا عميكم. ومرحبا بكم راهي كاينه بضاعه. كاين مازال. ورانا في بازار حمزه خميس مليانه المحل بوتيك لينا عند علاء وعند مجيد راهم دايرين solde حاجه شابه. ومرحبا بكم عندنا. وكاين هذا الجبادور هاوليك الجبادور هذا شحال لك داير له خويا؟ هذا هو الجبادور يكتالي علاء. عم les couleurs جديد داخل. وراهم les couleurs وريهم لي. هذو les couleurs جدد حاجه شابه. 120 mille هذا. هذا 170. 170. باقي لنا من كاين تاع 120 وكاين تاع 170. Tissu. سلعة الشابة تبيع روحها يوسف. صح c'est vrai والله غير صح. الله يبارك خويا هذا tissu تاعو راه يبان شباب. هذه هي la gamme تاعو. couleurs كاع باهيين. شوفوا la gamme تاعو هاي ليك la gamme تاعو هذو هما les couleurs اللي فيه. جابادور اللي كنتو تشوفيه هذو هما les couleurs تاعو. راهو solde. مرحبا بكم بازار حمزه خميس مليانه. وهذا الفي هذا في partagez والطنبوله راهي كاينه. الطنبوله وقتاش مجيد؟ Le 28 ان شاء الله كاين طنبوله. Partagez ديري j'aime و commentez تطلعي معنا super fan وحنا الباقي علينا. يا سلام عليكم مرحبا بكم toujours بازار حمزه خميس مليانه. السلام عليكم.